الرابع، لكن شرفتم كل المغاربة والجميع سعداء بما حققتم. هل أنتم راضون على هذا المركز الرابع أم كنتم تتمنون أكثر وأحسن؟ لا، حنا كنا كنتمناو اولا اننا نلعبوا النهائي والفوز باللقب، لما لا، نظرا للمستوى الكبير اللي ظهر به المنتخب المغربي. اليوم دخلنا المقابلة على هدف واحد، هو احراز ميدالية اللي نقدروا نفتخروا بها السنوات الجاية مع وليداتنا، مع الشعب ديالنا، مع سيدنا الله ينصرو. كنا بغينا نهديو هذه الجائزه، ولكن كنظن بان بداية ديال المقابلة اليوم ما بديناش مزيان على غير العاده، ولكن الحمد لله، حتى واحد ما كان كيتوقع ان المنتخب المغربي غادي يبدا البطولة من الاول ديالها وغادي يمشي حتى لاخر يوم ديال البطوله. كنظن هادشي اللي درنا انجاز اللي هو كبير. الان ما باقي ما حسيتش بهادشي اللي درنا، ولكن من بعد اسبوع ولا شهر ولا سنة كنظن بان الكل غادي يتذكر، ولا بعد سنوات طويلة الكل غادي يتذكر هذا الانجاز الكبير اللي دارو المنتخب المغربي. كنظن بان ماشي سهل على اي منتخب عربي في كؤوس العالم الجاية على انه يكون في مقابله ديال الترتيب ولا النهائي. حنا كنا قاب قوسين اننا نمثلوا العرب والافارقه. ما بغيتش ننسى على انني نشكر جميع الشعب العربي اللي كان دائما في ظهرنا، الجمهور الافريقي، ولكن الشكر الكبير للجماعة المغربية اللي كانت متواجدة هنا في قطر ولا في جميع انحاء العالم. كنا كنشوفوا les vidéos، صراحة الفرحة الكبيرة ديالنا هو اننا ملي كنشوفوا ناس كبار، ناس مراض، ناس دراري صغار كيبكيو. هذا هو الهدف ديالنا. الحمد لله. بالنسبة لي انا غادي نهضر لك على واحد الحاجة اللي شخصيه، كنظن من هنا 4 شهور ولا هذا كنت كنفكر انني نحبس الكره. الشكر الكبير كيرجع لهذا السيد اللي خلاني واحد من بين الابطال اليوم، اللي اليوم كيشرفوا الراية ديال المنتخب الوطني. دزت من فترة صعيبه، ولكن ربي دائما كيعوضك بشي حاجة اللي مزيانه. ايمان ديال ربي كان كبير، والدور ديال العائلة ديالي الكبيرة ولا الزوجة ديالي كان مهم في واحد المسار ديال الحياة ديالي. انا اليوم اكثر انسان سعيد لانني دخلت التاريخ ديال اللاعبين ديال المنتخب المغربي. كنبغي نشكر اي واحد وقف معايا في هذيك الفتره، لانني كنت محتاج c'est vrai، لانك ماشي ساهل، كتنعس بالليل وكتفكر واش غدا غادي تصبح تشوف ولدك ولا لا. هادشي كنت كنعيش، ولكن حتى واحد ما قدرت نقوله ليه، حتى الناس اللي قراب ليا، مراتي ولادي، ولكن ربي كبير، الحمد لله. انا اليوم كنتوج مع بلادي، شرف لي انني اليوم من بين هذا الجيل الرائع. كنبغي نشكر كل واحد ساهم في هذا الانجاز اللي كبير، لاعبين، staff، جامعه، سيدنا الله ينصرو اللي كان دائما على اتصال بالمنتخب الوطني، والحمد لله. فخورين بكم، فخورين. الله يخليك خويا امين، شكرا. ما نساوش، شكرا لدولة قطر على.